أخوان، أبوان وحاميان، يقودان سلالة تمر في أزمة. جماعات متجولة من الذكور المنافسة، ومقاتلون ذو خبرة عالية، وتغير الولاءات، جميعها تهدد بتفكيك العائلة. أيمكن أن تكون هذه نهاية سلالة إنسيفو؟ يزأر الأخوان إنسيفو في تحذير للجميع: هذه هي أرضهما. حكم هذان القائدان البالغان من العمر 8 أعوام هذا المكان ل3 سنوات. غالباً الذكور تحكم في سلالة لمدة 2 عام فقط، لذا فقد تجاوزا التوقعات بالفعل. يعتبر الأخوان قوة ضارية في الوادي، يكمن دورهما في القيام بدوريات ضمن منطقتهما وحماية عائلتهما من الذكور المنافسة. هذان الأسدان هما والدا جميع الأشبال هنا، والتي تتراوح أعمارها بين 5 أشهر و3 أعوام. يعود سر نجاح التوأم إلى الرابط القوي بينهما، وقفا بجانب بعضهما منذ الولادة. تشيف هو الأسد الأكثر ثقة بنفسه بينهما، بينما نوتش ثقته أقل من أخيه وسعيد بتسلم أخيه للقيادة. يحد منطقتهما من الغرب نهر الوانغوا، يمكن لزئير تشيف أن يصل إلى 114 ديسبل، أعلى من صوت آلة ثقب الصخور، وتصل إلى عمق 8 كيلومترات عبر الدغل، إشارة واضحة لأي منافس أنه هو القائد هنا. تصل نداءاته إلى ذكر وحيد متنقل. تغادر ذكور الأسود الفتية سلالات عائلاتها عندما تبلغ 3 أعوام، عادة ما تتكاثف معاً، حيث تزداد قوتها بازدياد أعدادها. بمفرده، هذا الذكر ليس نداً لتشيف، ولكن ثمة أسود أخرى هنا. الضفة الشرقية للنهر هي حدود منطقة الأخوين. مع تقدم موسم الجفاف، يصبح النهر المصدر الوحيد للماء، جاذباً الفرائس من بعيد. ستلاحقها الأسود المتجولة بالتأكيد، وعلى الأخوان أن يعملا بجد لحماية منطقتهما وسلالتهما. يميل نوتش لأن يكون زوجاً أكثر من مقاتلاً. تدخل إحدى الإناث في حالة الجهوزية للتزاوج، لذلك سوف يبقى قريباً من العائلة. يساعد قلب شفته في جذب هرموناتها إلى عضو في سقف فمه، مما يمكنه من تقدير جهوزيتها للتزاوج. عليه أن ينتظر لفترة أطول بقليل. كحال جميع العائلات، هناك شخصيات مختلفة في السلالة. شبل لا يندمج تماماً. أسود يافعة تحب قضاء الوقت في مجموعات، والأمهات التي يقوم العلماء بتتبع أكبرها منذ 4 أعوام. هذه الإناث هن الصيادات الرئيسات للسلالة.
يبدو أن خطة أنثى البوكو في الهرب إلى النهر قد نجحت. ولكن واحدة من اللبؤات تكتشف خدعتها. لديها منافسة. لا تستحق هذه الفريسة القتال من أجلها. تقرر العائلة إنهاء الصيد لليوم. ترك أحد الصغار على الضفة الأخرى من النهر. هو خائف بشكل غريزي من النهر. التماسيح ليست وحدها من تشكل خطراً هنا. قد يسبب فرس نهر يزن أكثر من 10 أضعاف وزنه ضرراً خطيراً. مع القليل من التشجيع من جماعته في الطرف الآخر، يجتمع معها مرة أخرى بأمان. أحد الأفراد اليافعة أكثر جرأة، ولكن حتى وهو يعرف متى عليه التراجع، لقد تعلم الدرس. فالنهر هو مكان خطير. يعود الأخوان إلى دوريتهما، ولكن هناك توتر في الجو. قيادة سلالة والحفاظ على سيادة منطقة لمدة 3 سنوات هي فترة طويلة، والأمر يزداد صعوبة. يجب على الأخوين أن يفترقا لتغطية المزيد من الأراضي وإبقاء حدودهما تحت المراقبة. إنها استراتيجية جيدة للتأكيد على وجودهما، ولكن أسد لوحده يكون أضعف من ثنائي. يبقى تشيف القائد الفطري مصمماً ومستعداً دائماً للذهاب أبعد بقليل. يختار أخوه البقاء أقرب إلى العائلة. هناك توتر في السلالة أيضاً. يمكنها سماع أصوات زئير بعيدة والإحساس بخطر وجود دخلاء. يشكل الاستيلاء وقتاً عنيفاً لجميع أفراد السلالة مهما كان عمرها. سيتم طرد الأفراد اليافعة عندها، وكونها ما زالت قليلة الخبرة ستمر بأوقات عصبة للبقاء على قيد الحياة. ستضرب الصغار أو تطرد، وهي بمثابة حكم الإعدام بالنسبة لها في كلتا الحالتين. أصغر الأشبال الذي يبلغ عمره 5 أشهر فقط ما زال رضيعاً. سيكون أول ضحايا النظام القاتل الجديد. تواجه الأنثى الصغيرة معضلة. وحدها من يمكنها الاستفادة من توافد ذكور جدد. ستكون فرصتها الوحيدة للتزاوج. نوتش الذكر الذي بقي مع العائلة وحده من يبدو رابط الجأش. طالما اعتمد على أخيه ليكون المقاتل، فهو يهتم بشكل أكبر بإيجاد الطعام. ستفي جثة هذا الكلب البري بالغرض بشكل جيد. حتى بوجود 12 كلباً لن تتمكن من التغلب على أسد كبير.
يعتبر الاقتيات على البقايا والسرقة من أهم أجزاء ترسانة الأسد الذكر. تمضي الكثير من وقتها بعيداً عن السلالة، لذلك لا تستطيع الاعتماد على الإناث التي هي الصيادة الأمهر، وذلك في توفير كل الطعام. سرقة طرائد الحيوانات الأخرى هي براعة يجب على الأفراد اليافعة تعلمها أيضاً، فما زالت مهارات الصيد خاصتها غير مرضية إلى حد كبير، ولكن على الأقل بدأت غريزة السرقة لديها بالتحرك. التقطت رائحة فريسة مخبأة في شجرة من قبل فهد. القط الوحيد لن يكون نداً للأسود، ولكنها لا تستطيع الوصول إلى هذه الوجبة، وهذا تماماً ما أراده الفهد. مرهقاً من دوريته التي استمرت 24 ساعة ولمسافات طويلة، يعود تشيف إلى النهر الذي يحد منطقة إنسيفو من الغرب. في هذا الوقت من السنة يكشف مستوى الماء المنخفض عن ضفة رملية في منتصف النهر. بين مناطق سيطرة الأسود تعتبر هذه المنطقة محظورة. أتى نوتش إلى ضفة النهر باحثاً عن أخيه وقائده. إنه متحمس للم شمله مع أخيه، ولكنه متردد من الدخول إلى منطقة غير معروفة. إن نوتش ليس شجاعاً مثل تشيف، ولكن رغبته بأن يكون معه قوية. قرر أن ينزل إلى الماء. ارتياح نوتش يبدو واضحاً. هو يعزز من ارتباطه بأخيه. ولكن تشيف لا يستطيع أن يسترخي. يعلم أن هناك ذكوراً منافسة تتقدم. في برودة الليل تأخذ الأسود اليافعة درساً آخر ضرورياً للغاية في الصيد. اختيار فريسة والتركيز عليها شيء أساسي، وهو بذات أهمية تحديد ما الذي يجب تركه. المطاردة جزء فقط من الصيد. يعتمد النجاح على العمل الجماعي. بعضهم يطارد بينما البعض الآخر ينصب الفخ، ولكن هذه الأفراد اليافعة لم تميز ما هي أدوارها بعد. تنفصل كبرى اللبؤات عن الأفراد الصيادة في هذه الليلة، ولكن لديها صحبة، فنوتش هو الزوج دائماً وليس المقاتل. إنها جاهزة للتزاوج. ينجح أسلوبه المحبب.
مع عدم وضوح المستقبل، قد تكون هذه فرصته الأخيرة ليصبح والداً لصغير جديد. في محاولة بطولية لإبعاد الأعداء عن عائلته، يقوم تشيف بجولة إلى أقصى الحدود الشرقية لمنطقة إنسيفو على بعد 16 كيلومتراً من النهر. ولكن في تأمينه الحدود البرية للسلالة، قام بترك المدخل النهري مفتوحاً على مصراعيه. مع بزوغ الفجر يقطع غرباء النهر. أسدان يافعان، ذكران قويان وفي كامل صحتهما، غادرا عائلتهما مؤخراً. إنهما يأخذان الخطوة الأولى كبالغين ويبحثان عن فرص للتزاوج. لن يكون لهذين العازبين فرصة للفوز في مواجهة ضد الأخوين إنسيفو الأكبر حجماً إن كانا سوية، ولكن الأخوين مفترقان. يبحث اليافعان الطموحان عن أصوات زئير لأسود مقيمة، ولكن لا شيء سوى الصمت. تبدو هذه المنطقة كالحلم. حتى الآن ليس هنالك أي إشارات تدل على وجود منافسين، وهي منطقة صيد ممتازة. تزداد ثقتهما بنفسهما. هذا الزئير لا يصرح عن ملكية المنطقة، بل عن كونها متاحة. ويترك بولهما رائحة مميزة، دعوة مليئة بالمعلومات الجاذبة. قاما بتوقيت مجيئهما بشكل مثالي. بدأت برك المياه تجف على طول الوادي، مجبرة قطعان الجواميس على التجمع والتوجه نحو النهر. في هذا الوقت من السنة تعتبر الجواميس الفريسة المفضلة بالنسبة للأسود. وصولهم هذا يعني اقتراب مجيء الأسود من كل مكان. على الطرف الشرقي للمنطقة يستمر تشيف في جولته على طول الحدود. خرج من معاركه مصاباً ومرهقاً. مرت عدة أيام وما زال تشيف غائباً. نوتش وبقية السلالة في حالة تأهب قصوى. أصوات الزئير البعيدة للأفراد اليافعة عالية وواضحة. دون وجود أخيه لدعمهم يبقى نوتش صامتاً. تتصرف الأنثى الفتية بشكل مختلف. إنها لحظة كبيرة بالنسبة إليها. هي الآن جاهزة للتزاوج بشكل كامل، وتنجذب نحو صوت الذكر الجديد. لم يسبق لها أن ابتعدت عن عائلتها من قبل، ولكن رغبتها في التزاوج قوية.
بين الصوت والرائحة لا تجد صعوبة في إيجاد طريقها. إنها مترددة، فهذه الذكور غريبة عنها. على ما يبدو أن هذا هو اللقاء الأول بالنسبة إليها جميعاً. إنها أفراد جديدة على هذا الأمر، ولكن غرائزها تبدأ بالتحرك. الأنثى الفتية ليست هنا لتبقى. هذا ليس استيلاء على السلالة، ولكن بالنسبة إلى هذه الأفراد اليافعة فهي البداية. بدأ التغيير يلوح في الأفق، فلقد مضت أسابيع وليس هناك أي أثر لتشيف. لم يسبق لنوتش أن افترق عن أخيه لهذه المدة من قبل. إنه يبحث عنه ويحاول الإنصات بحثاً عن زئير مألوف. دون أخيه وحليفه يبدو نوتش ضائعاً، نائب من دون قائد. بدأت بقية السلالة بالتفتت. لدى الإناث فريسة، ولكن لا يوجد أي أثر للأفراد اليافعة، وهو شيء غير مألوف عندما يوجد طعام. على الأرجح هي مرتبكة بسبب الأصوات والروائح التي تصدر عن الذكور الجدد في المنطقة، وتحاول البقاء متوارية عن الأنظار. مع غياب أخيه واقتراب الحيوانات المنافسة، سيكون هذا اختباراً حقيقياً لقدرات نوتش. في هذا الوقت العصيب تتخذ كبرى اللبؤات في سلالة إنسيفو قراراً ضخماً. تنطلق نحو الذكرين اليافعين اللذين ما زالا على أطراف المنطقة. معركتها هي معركة صوت ورائحة، وها قد سكت صوت العدو. يشعر الأسدان اليافعان أنهما المسيطران. قد تكون اللبؤة حاملاً من التزاوج مع نوتش، وإن بقي هذان الذكران هنا ستصبح أشبالها في خطر جسيم. عليها القيام بكل ما تستطيع لضمان نجاتها في عملية الاستيلاء، ولكن التزاوج مع العدو هو الخيانة العظمى، وتصويت بعدم الثقة من قبل أكبر أعضاء السلالة سناً. مر شهر وليس هناك أي أثر لتشيف. أثناء قيامه بواجبه غامر بالخروج من المحمية وقتل. من دون قائدها الرئيس أخذت السلالة تتفكك، والآن اللبؤات الأكثر خبرة بدأت بالمغادرة أيضاً.
نوتش يقف وحيداً. كونه لم يأكل منذ أيام فهو جائع وعطش، ولكن النهر مليء بالمخاطر. لوحده هو أضعف من أي وقت مضى. عادة جاموس عالق في الوحل يكون وجبة سهلة، وهو أحد أسباب كون منطقة النهر الأمامية هذه ثمينة للغاية، ولكنه متوتر جداً حيال الاقتراب منه. بينما تشرق الشمس، يشاهد نوتش الأفواه الأخرى تأكل ما كان يمكن أن يكون له، ولكنه ليس قلقاً حيال التماسيح. فعلى الجانب الآخر من النهر جاءت أسود أخرى للمطالبة بالجاموس. إنها سلالة ضخمة، 22 أسداً قوياً. تقودها 3 ذكور كبار، وجميع الإناث لديها أشبال. إنها جماعة قوية ومتماسكة، حتى التماسيح عرفت من هو المسيطر. لدى الذكور الحق في أن تبدأ بالوليمة أولاً. من الواضح من هو القائد هنا. نوتش يبقى مختبئاً. مع امتلاكها عائلة كبيرة لنفسها، فإن الاستيلاء على سلالة إنسيفو ليس ضمن جدول أعمالها. هذه الذكور ليست تهديداً مباشراً لنوتش. مع امتلاء بطونها وامتناعها عن التخلي عن بقايا الجثة للتماسيح، يقوم الذكر الأكبر بإظهار قوته في عرض مبهر. كل ما يستطيع نوتش فعله هو المشاهدة. إنه تذكير أليم بما كانت عليه الحياة سابقاً. ومع استمرار موسم الجفاف، تأتي أعداد أكبر من الحيوانات إلى منطقة إنسيفو. السهل في حالة اضطراب. المزيد من الذكور المنافسة. هذا الثنائي بضعف حجم ووزن الأسدين اليافعين، وقد أصبحا في قلب منطقة إنسيفو، وهما يتصرفان بأكمل راحتهما. هذان المتجولان مقاتلان متمرسان، لقد شقا طريقهما بالقتال عبر مناطق الأسود الأخرى لسنوات، وهما لا يخافان شيئاً. لمحة واحدة لهذين المقاتلين الخبيرين تخبر الأسدين اليافعين كل ما يحتاجان لمعرفته. فترة إقامتهما في منطقة إنسيفو قد انتهت.
يشكل هذان المتطفلان خطراً جسيماً، ليس على نوتش فحسب، ولكن على صغاره جميعها. دون وجود أي إشارة زئير أو رائحة، يمتلئ الأسدان الكبيران بالثقة ويبدأان بالتصرف وكأن المنطقة أصبحت تحت سيطرتهما. على مدى الأسابيع القليلة التالية بقي نوتش مختبئاً. أفراد سلالة أنسيفو، والتي أصبحت متناثرة الآن، تحذو حذوه. يستمر المتطفلان باصطياد الجواميس بشكل جيد. بهذه الأعداد الكبيرة سيكون هناك دائماً أفراد مصابة أو مريضة، مما يوفر الكثير من الفرص للذكرين الكبيرين. حتى لو لم تكن جميع محاولات الصيد ناجحة. تتجمع غيوم العواصف، وأخيراً ينقلب الطقس، فإن قدوم المطر يغير كل شيء. تبدأ فرائس المتطفلين بالتحرك بعيداً، غير مدركة أن هناك فرصة للاستيلاء على سلالة هنا. يترك الصيادان علامتهما ويغادران مع القطعان. لا تزال سلالة إنسيفو مشتتة، ولكن تغير في الموسم يجلب تغييراً في الأجواء. يعود السلام إلى منطقة إنسيفو. تكسر إحدى الأمهات الصمت، وتحدث الاستجابة التي أملت بها تماماً. واحداً تلو الآخر بدأت السلالة بالعودة.
تعزز الأسود علاقاتها من جديد، الرابط الهام الذي يبقي العائلة موحدة حتى بعد أسابيع من الانفصال. نوتش فقط يبقى وحيداً، غير مدرك باجتماع سلالته من جديد. نوتش يبحث في المنطقة عن البقايا ويهيم ضائعاً من دون أخيه أو سلالته. في المكان الذي لم يكن يخاف فيه شيئاً ذات يوم، أصبح من السهل الآن طرده. في النهر تقيم التماسيح وليمة. إنها جثة فيل، لحم كاف لإطعام 100 فم لعدة أيام. كونه جائعاً للغاية يجذب نوتش بسبب رائحة الطعام. وحده الأسد الأكثر تهوراً سيتشجع لدخول مياه مليئة بالتماسيح، ولكن ليس لديه شيء ليخسره. بإحساسها بالحركة وبمزيد من اللحم الطازج تقترب التماسيح. لن يقبل أن يعامل بطريقة سيئة من قبل الزواحف. رائحة الجثة القوية والفوضى في النهر تجذب لبؤة. إنها إحدى أفراد سلالة إنسيفو، كما أنها ليست الوحيدة التي تشاهد ما يجري. أتت عائلة من الفيلة لتتحقق مما يجري. ولكن نوتش لا يعيرها انتباهاً، فهو لم يرى أحد أفراد سلالته منذ 3 أسابيع، كلاهما متحفظ.
ببطء. يبدو أن نوتش يتخلى عن حذره، ولكنها لا تبقى. نوتش عاد وحيداً مرة أخرى، ولكن رؤية الأنثى تعطيه بصيصاً من الأمل. سوف يجرب مرة أخرى. ببطء ولكن بثبات بدأت وجوه مألوفة بالظهور. بقيادة اللبؤة تعود عائلة نوتش. العائلة التي أمضى 3 سنوات في حمايتها تعود إلى جانبه وبقوة. لم يعد أخوه إلى جانبه بعد الآن، ولكنه يملك دعم عائلته بأكملها. دون وجود تشيف إلى جانبه، أيام نوتش كزعيم لسلالة إنسيفو معدودة بالتأكيد. ولكن قصته هي قصة نجاح. هو والد للعديد من الأسود، وما زال ملكاً على هذه البقعة من وادي الوانغوا. بدأ الوقت ينفد، ولكن حكمه لم ينتهي بعد.